السلام عليكم. كيف بقيتو؟ بخير مزيان. نتمنى تكونوا بصحة جيدة ان شاء الله الرحمن الرحيم. كما علمتكم بانني غندير تصحيح ديال هاد التمرين الثالث هذا، يعني السلسله اللي عطيتكم. اللي ما عندوش خلاص السلسله، انا كتبت التمرين هناياتي. قال لي باستعمال المكمل بالاجزاء واحسب ما يلي. عطاني التكامل هذه سميتها اي واحد لانتغرال من صفر بي على جوج ديال اكس كوسينوس اكس، اي جوج التكامل من صفر لالان ديال جوج اكس ليكسبونونسيال جوج اكس ديال اكس، اي ثلاثة تكامل من واحد على جوج لواحد ديال جوج اكس زائد واحد في الالان اكس ديال اكس، و اي أربعة تكامل من واحد لثلاثة اكس كاري ناقص جوج اكس الان اكس ديال اكس، و اي خمسة تكامل من صفر لالان جوج اكس عامل ليكسبونسيال جوج اكس زائد ليكسبونسيال ناقص اكس ديال اكس، و اي ستة تكامل من صفر لثلاثة اكس ناقص واحد او كاري ليكسبونسيال جوج اكس ديال اكس. كما كتعرفوا كان إلا بغينا نحسبوا التكامل عندنا إما باستعمال الدالة الأصلية ولا باستعمال المكاملة بالأجزاء. باستعمال المكاملة بالأجزاء فوقاش كنديرها ملي كيكون عندي جداء ديال دالتين نقدر نقولوا بأنهم مختلفتين. عندنا واحد الطريقة باش ناخذ أنا أو وناخذ في بريم. قبل ما نهضروا على أو وفي بريم غنهضروا على المكامل بالأجزاء منين جات. عندنا واحد البداية عندي هناياتي، إلا بغيت الاشتقاق ديال أو في في إلا درت لها الاشتقاق هي أو بريم في في زائد في بريم في أو. مزيان ياك؟ إلا جبت أنا هاد أو في في بريم خليتها في بلاصة غادي جبتها لعند هادي، غتعطيني بأن أو في في بريم هي أو في بريم ناقص أو بريم في في. إلا دخلت التكامل على هادو غتعطيني التكامل ديال أو د إكس في بريم ديال إكس ضد إكس، غتكون هو التكامل ديال أو د إكس في ديال إكس بريم ضد إكس ناقص التكامل ديال أو بريم ديال إكس في ديال إكس ضد إكس. التكامل ديال أو د إكس في د إكس الكل بريم كتساوي أو ديال إكس في بريم ديال إكس ضد إكس. هادي التكامل كتمشي مع الاشتقاق غتعطيني هي أو ديال إكس في ديال إكس ناقص التكامل ديال أو بريم ديال إكس في ديال إكس ضد إكس. إلا كانت من أ ل بي من أ ل بي دابا عندي هنايا غيكون عندي الاصل ديال جوج ديال الدوال، وحده خصني ناخذها هي او د اكس وحده خصني ناخذها هي في بريم ديال اكس. مثال اي واحد اكس كوسينوس د اكس، يعني خصني وحده تكون هي او نقلبها على الاشتقاق وحده خصها تكون في بريم ونقلبها على الاصليه ديالها. عندي نيتي واحد الطريقه، عندي هاد بالنسبه ل ال بي او اس، هادي بالنسبه لسيونس اكس يعني بي سي ولا اس في تي. هذه هي الداله ديال الان، وهذه بولينوم يعني الحدوديه، وهذه الداله ديال الاكسبونونسيال، وهذه خلاص سينوس والكوسينوس. مزيان. شكون هي اللي كتسبق لي في هادو؟ مثلا كان عندي جداء ديال الان مع البولينوم، اللي كتسبق هي الان هي اللي ناخذها او، وداك البولينوم ناخذها هي في بريم. الا سبقت لي الحدوديه مثلا مع السينوس ناخذ او هي داك الحدوديه و في بريم هي داك السينوس. دابا غنمشي نصوب السؤال الاول عندي. عطاني اي واحد هي التكامل من صفر بي على جوج اكس كوسينوس ديال اكس ضد اكس. عندي او هذه حدوديه والداله الكوسينوس، دونك غناخذ او هي اكس في بريم هي الكوسينوس ديال اكس، وهنا خصني نشوف الاشتقاق ديال او وخصني نشوف الاصليه ديال في بريم. الاشتقاق ديال اكس هو واحد والاصليه ديال الكوسينوس ديال اكس راه هي السينوس ديال اكس. هاد اي واحد يعني التكامل اللي كيكون عندي
هي يو اكس في اكس، دونك هي اكس في السينوس ناقص تكامل ديال يو بريم ديال اكس في اكس، دونك هي واحد في السينوس ديال اكس. هادي هي اكس سينوس ديال اكس من بي على جوج حتى لصفر ناقص تكامل من صفر ل بي على جوج ديال سينوس ديال اكس ديال اكس. الاصليه دابا ديال دالة السينوس، يعني واخا ما نكتبش هادي هنايا، عندي واحد في السينوس هي السينوس، الاصليه ديال السينوس ديال اكس هي ناقص كوسينوس ديال اكس. هنا تنعوض دابا بي على جوج، دونك هي بي على جوج سينوس ديال بي على جوج ناقص نعوض بالصفر، هي صفر سينوس ديال صفر ناقص كوسينوس ديال بي على جوج ناقص مع الناقص هي زائد كوسينوس ديال صفر. واضح؟ دونك اي واحد كتساوي سينوس ديال بي على جوج هو واحد في بي على جوج هي بي على جوج، سينوس صفر في صفر هي صفر، كوسينوس ديال بي على جوج هي صفر، كوسينوس ديال صفر هي واحد مع الناقص لينا هي ناقص واحد. بالنسبة لإي جوج، عطاني التكامل من صفر لألين ديال جوج إكس في ليكسبونونسيال جوج إكس ضد إكس. نفس الشيء عندي هادي الحدودية ودي الدالة ليكسبونونسيال، الحدودية والدالة ليكسبونونسيال عندي الحدودية هي اللي كتسبق، دونك إو هي إكس و في بريم هي ليكسبونونسيال جوج إكس. إلا بغيت الاشتقاق أو بريم ديال إكس هي واحد، الأصلية د ليكسبونونسيال هي واحد على جوج ليكسبونونسيال جوج إكس. هنايا كتذكير، إلا كانت عندي إف هي ليكسبونونسيال ديال أ إكس زائد بي، الأصلية ديالها هي واحد على أ ليكسبونونسيال ديال أ إكس زائد بي. يعني إي جوج كتساوي، قلنا أو د إكس في في د إكس، دونك هي واحد على جوج إكس ليكسبونونسيال جوج إكس، الألين ديال جوج صفر ناقص تكامل من صفر لألين ديال جوج أو بريم د إكس في د إكس، يعني واحد على جوج ليكسبونونسيال جوج إكس ضد إكس، واحد في واحد على جوج. هادي هي واحد على جوج إكس ليكسبونونسيال جوج إكس ألين جوج صفر ناقص واحد على جوج. نقدر نخرجها هنايا برا، لأن عندي هنايا تي تكامل ديال كا اف هي كا تكامل ديال اف، دونك واحد على جوج خرجت. الأصلية ديال ليكسبونونسيال قلنا هي واحد على جوج ليكسبونونسيال ديال جوج إكس ألين ديال جوج صفر. هنا تنعوض هي واحد على جوج في الألين ديال جوج ليكسبونونسيال ديال جوج ألين ديال جوج ناقص واحد على جوج في صفر في ليكسبونونسيال ديال صفر ناقص واحد على جوج ليكسبونونسيال ديال جوج الألين ديال جوج ناقص واحد على جوج ليكسبونونسيال ديال جوج في صفر. هادي كتساوي هي واحد على جوج في الألين ديال جوج، دونك هي ألين ديال جوج على جوج ليكسبونونسيال ديال الألين جوج أس جوج. الخاصية اللي طبقت أنا هنايا إكس ار الألين ديال إكس
هي الالين ديال اكس اس ا، شرط خص اكس تكون هنايا موجبه. دونك هادي 1/2 في صفر مشات، ناقص 1/2. نفس الشيء هنايا هي ليكسبونونسيال ديال الين 2 أس 2 ناقص 1/2، وليكسبونونسيال ديال 2 صفر هي صفر، ليكسبونونسيال صفر هي 1. دونك هادي هي الين ديال 2 على 2. الالين ليكسبونونسيال ديال الين 2 أس 2 بقات هي 2 أس 2 اللي هي 4 ناقص 1/2. نفس الشيء ليكسبونونسيال ديال الين 2 أس 2 بقات لي 2 أس 2 اللي هي 4 ناقص 1/2. 4 مشات هي 2 الالين ديال 2 ناقص هادي كتساوي لي 2 زائد 1 على 4 اللي هي 2 الالين ديال 2 ناقص 8 على 4 زائد 1 على 4 اللي هي ناقص 7 على 4. بالنسبة ل E3 عطاني التكامل من 1/2 حتى ل1 ديال 2 إكس زائد 1 الالين ديال إكس ضد إكس، حدودية مضروبة في دالة الالين. الالين والحدودية كناخد الالين هي او ديال إكس، او هي الالين قلنا، في بريم هي 2 إكس زائد 1، او بريم ديال إكس اشتقاق الالين هو 1 على إكس، في دونك الأصلية ديال في بريم أصلية 2 إكس هي إكس كاري، والأصلية ديال 1 هي إكس تساوي E3 هي U في اللي هي إكس كاري زائد إكس في الالين ديال إكس 1/2 ل1 ناقص تكامل من 1/2 ل1 ديال إكس كاري زائد إكس مضروبة في 1 على إكس، إكس كاري زائد إكس مضروبة في 1 على إكس ضد إكس. الخطأ اللي كيوقعو فيه هنايا تيتلاموا تقريبا كاملين هو أنه كيقلب على الأصلية ديال هادي ويقلب على الأصلية ديال هادي. ما عنديش أنا هاد الخاصية ديال التكامل اف جي، خصني تنشر هادي غتعطيني هي إكس كاري زائد إكس الالين ديال إكس 1/2 ل1 ناقص من 1/2 ل1 إكس كاري في 1 على إكس هي إكس، إكس في 1 على إكس هي 1 ضد إكس، وهذه هي إكس كاري زائد إكس الالين ديال إكس ناقص الأصلية ديال إكس هي إكس كاري على 2 والأصلية ديال الواحد هي إكس. هنا تبقى عندي التعويض هي 1 أس 2 زائد 1 الالين ديال الواحد ناقص 1 على 2 أس 2 زائد 1 على 2 في الالين ديال 1 على 2 ناقص نعوض عاوتاني هنا نفس الشيء 1 أس 2 على 2 زائد 1 ناقص 1 على 2 أس 2 على 2 زائد 1 على 2. هذه كتساوي الالين ديال الواحد هو صفر، دونك هذه كامله مشات. 1 على 2 أس 2 هي 1 على 4 زائد 1 على 2 هي 3 على 4. الالين ديال 1 على 2 هي الناقصه الثانيه ديالها تمشي، دونك 1 على 4 زائد هي 3 على 4 الالين ديال 2 ناقص 1 أس 2 هي 1 على 2 زائد 1 هي 3 على 2 ناقص 1 على 2 أس 2 1 على 4 على 2 هي 1 على 8 زائد 4 على 8 هي 5 على 8. دونك هذه هي 3 على 4
الالين ديال جوج ناقص مقام واحد عندي هو 8، 12 ناقص 5 هي 7 على 8. بالنسبة لإربعة عطاني التكامل من الواحد لثلاثة إكس كاري ناقص جوج إكس الألين ديال إكس ديال إكس. نفس الشيء هنا عندي الحدودية والألين. الحدودية والألين قلنا حنا الألين هو اللي كيسبق، دونك أو هي الألين ديال إكس و في بريم هي إكس كاري ناقص جوج إكس أو بريم واحد على إكس و في الأصلية إكس كاري هي إكس أس 3 على 3، الأصلية ديال جوج إكس هي إكس كاري. دونك أربعة هي أو في في، دونك إكس أس 3 على 3 ناقص إكس كاري في الألين ديال إكس ناقص تكامل واحد على إكس مضروبة في إكس أس 3 على 3 ناقص إكس كاري ديال إكس. هادي كتساوي أربعة إكس أس 3 على 3 ناقص إكس كاري الألين ديال إكس 3 واحد ناقص واحد على إكس في إكس أس 3 غتختزل بالإكس غتبقى لي إكس كاري على 3 ناقص واحد على إكس مع إكس كاري غتختزل تبقى لي إكس ديال إكس. دونك هي إكس أس 3 على 3 ناقص إكس كاري الألين ديال إكس ناقص الأصلية دابا ديال إكس كاري هي إكس أس 3 على 3 مع على 3 هي إكس أس 3 على 9. الأصلية ديال إكس هي إكس كاري على 2 من 3 لواحد. بقى لينا يتمشي التعويض. 3 أس 3 هي 27 على 3 هي 9. 3 أس 2 هي 9 الألين ديال 3 ناقص 1 أس 3 هي 1 على 3 ناقص 1 الألين ديال الواحد ناقص نعوض بثلاثة. 3 أس 3 27 على 9 هي 3 ناقص 3 أس 2 هي 9 على 2 ناقص ونعوض بالواحد. أس 3 هي 1 على 9 ناقص 1 على 2. كتلاحظوا هنا 9 ناقص 9 هي صفر مشات لي هادي كاملة، الألين ديال الواحد هي صفر مشات هادي كاملة. 6 على 2 ناقص 9 على 2 هي ناقص 3 على 2 ناقص مقام واحد هو 18 2 ناقص 9 هي ناقص 7. ناقصة تغير لي هاد الإشارات غتبقى 3 على 2 ناقصة تغير هاد الإشارة غادي تبقى لي ناقص 7 على 18. مقام واحد هو 18 ضرب هادي في 9 هي 27 ناقص دونك هي 20 اللي هي 10 على 9. بالنسبة لي 5 بالنسبة لي 5 عطاني التكامل من صفر الألين ديال 2 إكس ليكسبونونسيال ديال 2 إكس ناقص ليكسبونونسيال زائد ليكسبونونسيال ديال ناقص إكس ديال إكس. هنا عندي حدودية ليكسبونونسيال الحدودية كتسبق دونك أو هي إكس و في بريم هي ليكسبونونسيال 2 إكس ناقص ليكسبونونسيال ناقص إكس. أو بريم اشتقاق ديال إكس هو واحد والأصلية ديال ليكسبونونسيال 2 إكس قبيله قلنا هي 1 على 2 ليكسبونونسيال ديال 2 إكس
الاصليه ديال ليكسبونونسيال ناقص اكس هي ناقصه تعطيني هي زائد ليكسبونسيال ديال ناقص اكس. دونك اي 5 هي اف في، دونك هي اكس واحد على جوج ليكسبونسيال جوج اكس زائد ليكسبونسيال ناقص اكس الان ديال جوج ناتي صفر ناقص تكامل اي بريم في في واحد في هاد الشيء هذا اللي هنا حتى هو نفسه. دونك واحد على جوج ليكسبونسيال جوج اكس زائد ليكسبونسيال ناقص اكس ديال اكس مزيان تساوي هي اكس واحد على جوج ليكسبونونسيال ديال جوج اكس زائد ليكسبونونسيال ديال ناقص اكس الان ديال جوج صفر ناقص صفر الان ديال جوج واحد على جوج ليكسبونسيال ديال جوج اكس زائد ليكسبونسيال ناقص اكس ديال اكس. دونك هي اكس واحد على جوج ليكسبونسيال ديال جوج اكس زائد ليكسبونسيال ديال ناقص اكس الان ديال جوج صفر ناقص الاصليه ديال ليكسبونسيال جوج اكس قلنا هي واحد على جوج، دونك هي واحد على ربعة ليكسبونسيال ديال جوج اكس. الاصليه ديال ليكسبونسيال ناقص اكس هي ناقص ليكسبونسيال ناقص اكس الين جوج للصفر بقى لينا يتي التعويض. دونك اي 5 كتساوي غنعوض بالالين ديال جوج هي الين ديال جوج عامل واحد على جوج ليكسبونسيال جوج الين جوج زائد ليكسبونسيال ديال ناقص الين جوج ناقص غنعوض بالصفر هي صفر عامل واحد على جوج ليكسبونسيال جوج في صفر ناقص زائد عندنا ياتي هادي راه زائد ليكسبونسيال ديال الصفر ناقص نعوض هنا واحد على ربعة ليكسبونسيال جوج الالين ضرب ديال جوج ناقص ليكسبونسيال ديال ناقص الالين ديال جوج ناقص نعوض بالصفر هي واحد على ربعة ليكسبونسيال ديال جوج في صفر هي صفر ناقص ليكسبونسيال ديال ناقص صفر هي ليكسبونسيال صفر. عندي هنا حتى كيبان لي اختزال واحد هو هذا نحيد هاد لي صفر نفس الشيء هادي الين ديال جوج واحد على جوج ليكسبونسيال الين جوج اس جوج زائد ليكسبونسيال انا عندي ناقص عندي واحد الخاصيه هنايا قف بابا بابا شو كي داير اللون اللون كي داير غنكمل ليكسبونسيال ديال ناقص عندي ناقص الالين ديال بي قلنا هي واحد هي الالين ديال واحد على بي أعطيني هذه هي ليكسبونسيال ديال الان بواحد على جوج ناقص واحد على ربعة ليكسبونسيال الان جوج أس جوج ناقص ليكسبونسيال الان بواحد على جوج ناقص ليكسبونسيال ديال صفر هو واحد تساوي عندي ليكسبونسيال الان مشات تبقى جوج أس جوج هي ربعة في واحد على جوج هي جوج زائد بقات هنا واحد على جوج ناقص نفس الشيء هنايا تي ربعة على ربعة هي واحد ناقص واحد على جوج ناقص
واحد على 4 ناقص 1. بقى لينا تتبسط 5 على 4 5 على 2 2 زائد 1 على 2 هي 5 على 2 في الالين ديال 2 ناقص 1 على 2 ناقص 1 ناقص 1 على 2 هي 1 على 2. 1 على 4 ناقص 1 هي ناقص 3 على 4 مع الناقص هي زائد 3 على 4 كتساوي 5 على 2 الالين ديال 2 2 على 4 هي 5 على 4. دابا بقات لي اي 6 دابا اي 6 اي 6 عطاني التكامل من 0 ل 3 اكس ناقص 1 أس 2 ليكسبونونسيال ديال 2 اكس زائد اكس. الحدود ديال ليكسبونونسيال الحدود هي اللي كتسبق. دونك او هي اكس ناقص 1 أس 2 و في بريم هي ليكسبونونسيال ديال 2 اكس. او بريم اشتقاق عندكم كيساوي دي اف أس ان هي 2 في اكس ناقص 1 أس 2 ناقص 1 في اكس ناقص 1 بريم. والاصليه ديال ليكسبونونسيال 2 اكس هي 1 على 2 ليكسبونونسيال ديال 2 اكس. دونك اي 6 كيساوي او في في دونك هي 1 على 2 اكس ناقص 1 أس 2 ليكسبونونسيال ديال 2 اكس 3 0 ناقص تكامل 0 3 او بريم في في. هاد الجوج غتمشي مع 1 على 2 مزيان. اكس ناقص 1 بريم هي 1 بقات لي اكس ناقص 1 أس 1 في ليكسبونونسيال دونك هي اكس ناقص 1 في ليكسبونونسيال ديال 2 اكس زائد اكس. كما كتلاحظوا هنايا ما يمكنش نعرف الضاله الاصليه ديال الجداء ومازال عندي حدوديه في ليكسبونونسيال. دونك هذه غنسميها انا مثلا جي ونحسب هذا التكامل. هذا هو التكامل من 0 ل 3 اكس ناقص 1 ليكسبونونسيال ديال 2 اكس زائد اكس. هذه او ناخذ او وناخذ في بريم مكمله بالاجزاء الثانيه. حدود ديال ليكسبونونسيال دونك اكس ناقص 1 ليكسبونونسيال ديال 2 اكس يعني ان او بريم اشتقاق اكس ناقص 1 هي 1 الاصليه هي 1 على 2 ليكسبونونسيال ديال 2 اكس كتساوي هاد الجي عندي هي نفس الشيء او في في يعني هي 1 على 2 عامل اكس ناقص 1 ليكسبونونسيال ديال 2 اكس 3 0 ناقص تكامل بواحد في 1 على 2 1 على 2 كما قلنا قبيله كتخرج 0 3 ليكسبونسيال ديال 2 اكس زائد اكس. مزيان هذه كتساوي هي 1 على 2 اكس ناقص 1 ليكسبونسيال ديال 2 اكس من 3 ل 0 ناقص الاصليه ديال ليكسبونونسيال هي 1 على 2 ليكسبونونسيال ديك 1 على 2 نقدر نخرجها برا هي 1 على 4 ليكسبونسيال ديال 2 اكس من 3 ل 0. وغنولي لهنا اي 6 اللي هي هاد القيمه هادي 1 على 2 اكس ناقص 1 أس 2 ليكسبونونسيال ديال 2 اكس من 3 ل 0 ناقص جي. دونك ناقص هادي 1 على 2 اكس ناقص 1 ليكسبونسيال ديال 2 اكس 3 0 ناقص تعطيني هادي زائد 1 على 4 ليكسبونسيال ديال 2 اكس 3 0. هنا يبقى لي غير التعويض
غنعوض بثلاثة. 3 ناقص 1 جوج، أس جوج 4، في 1 على جوج هي جوج، ليكسبونسيال جوج في 3 هي 6 ناقص. نعوض بالصفر. صفر ناقص 1 هي ناقص 1 أس 2 هي 1، ليكسبونسيال صفر هي 1 في 1 على جوج هي 1 على جوج ناقص. نعوض بالثلاثة. 3 ناقص 1 هي جوج، في 1 على جوج هي 1، ليكسبونسيال جوج في 3 هي ليكسبونسيال ديال 6 ناقص. نعوض بالصفر. صفر ناقص 1 هي ناقص 1 على جوج، في الواحد هي ناقص 1 على جوج تعطيني زائد 1 على جوج، زائد 1 على 4. ليكسبونسيال جوج في 3 هي ليكسبونسيال ديال 6 ناقص ليكسبونسيال ديال صفر تساوي جوج ليكسبونسيال ديال 6 ناقص 1 على جوج ناقص ليكسبونسيال 6 ناقص 1 على جوج، زائد 1 على 4 ليكسبونسيال ديال 6. ليكسبونسيال صفر مشات بقات هي ناقص 1 على 4، يعني ليكسبونسيال كنقصد بها مشات يعني هي 1. 1 في 1 على 4 هي 1 على 4. جوج ناقص 1 هي 1، زائد 1 على 4 هي 5 على 4. ليكسبونسيال ديال 6 ناقص 1 على جوج ناقص 1 على جوج هي ناقص 1، ناقص 1 على 4 هي ناقص 5 على 4. نتمنى انكم تكونوا ضبطتوا هذه مزيان. غنعطيكم وحده للبحث نصيفطها لكم، نديرها بوحديتها في فيديو ونصيفطها لكم. هذه اللي للبحث هي سميوها مثلا اي 7، هي التكامل مثلا عطاني من صفر لبي ليكسبونسيال ديال اكس مضروبه في كوسينوس ديال اكس ديد اكس، سميوها غير اي. مزيان، غادي حاولوا نرد عليكم صوبوا لنا غنصحها وغنصيفطها بوحديتها. انا نصح لكم التمرين الرابع نديرو فيديو بوحديته.